على بالي كامل حسيتوا بلي البرد بدا يدخل شويه، بدا يتبدل الحال. قلت ندير لكم une soupe مع واحد les salés مقرمشين سهلين مهلين ولازم تجربوهم. السلام عليكم، جيتكم اليوم ب les salés هادو تاع la pâte مقرمشين سهلين مهلين خفاف ظرف بواحد la soupe بنتها كي العادة الهبة. الحاجة الاولى اللي نديروها في طنجره درت فيها شوية تاع الزبده، شوية تاع زيت زيتون، نص حبه تاع بصل مقطعه بهذه الطريقه، حبه كبيرة تاع ال poireau، وزدت معاهم زوج حبات كبار تاع البطاطا مع زوج حبات تاع زروديه، شوية تاع فلفل ابيض ولا فلفل كحل، شوية تاع الملح، ونحطهم يتقلاو ونزيد لهم سنينه تاع الثوم. بعد ما يتقلاو شوية نجي نمرق بمرق الدجاج، واذا ماشي متوفر عندكم مرقوا بالماء العادي وديروا واحد cube تاع الدجاج ونخلي هذيك الخضرة طيب مليح. نروح من جهة واحدة اخرى نوجد la pâte تاع les salés تاعي. في récipient درت 3 كيسان تاع الفارينه، نزيد عليهم مغرف صغيرة تاع الملح، مغرف صغيرة تاع السكر، مغرف صغيرة تاع خميره الخبز، ومغرف صغيرة تاع توم بودره اختياري. نجيب ربع كاس تاع الزيت زيتون ندخلها مليح في la pâte، تقدروا تعوضوها بالزيت العادي، ونبدا نلم بالحليب دافي. بعدها كملت لميت بالماء يكون دافي حتى نتحصل على عجينه تكون طرية وتكون حاكمه روحها شويه. نحطها فوق plan de travail وندلكها مليح حتى وين تولي lisse بهذه الطريقة. شوفوا العجينة راهي طرية وخفيفه. نحطها هنا في récipient، نغطيها ونخليها تخمر حتى لنص ساعة باش نجي نخدم بها. نروح la soupe تاعي بعد ما طابت كامل الخضره، ندير لها شوية توم بودره، شوية بصل بودره، مغرف كبيرة تاع fromage à tartiner، نص كاس تاع la crème liquide، ونرحي كلش. كيما شفتوا ما فيهاش بزاف تاع التوابل. وانا la soupe تاعي حبيتها تكون شوية حارة، على بها راح نضيف عليها باطه تاع ال thon sauce piquante، هذا تاع les calmars اللي يجي بزاف حار. راح ندير منه باطه كيما راكم تشوفوا، وصدقوني راح يجي بزاف هايل مع هاد la soupe. وهكذا la soupe تاعي تكون واجده. نروح les salés تاعي. بالنسبة la farce درت باطه تاع ال thon les calmars هذا تاع الزيت، زدت عليها كمية تاع فلفل الاحمر قطعته بهذه الطريقة مع شوية تاع ال maïs كنت حمرتهم غير في المقله مع شوية زيت حتى وين دبالو، ضفتهم لل thon، شوية تاع fromage à tartiner، وخلطت كلش وتكون la farce واجده. la pâte بعد ما خمرت نجي نقطعها بهذه الطريقه، تقدر تخرج لكم حتى 12 حبه، انا حبيتهم يكونوا شوية كبار خرجت لي 10 حبات. نجي نفتحهم هكذا، افتحوهم مرقاق على شكل خبيزه بالطول. نحط la farce تاعي، morceau تاع الفرماج اللي حبيتوه، تقدروا ما ديروش كامل، ونغلقوها بهذه الطريقه، اغلقوها مليح. درتهم كيما راكم تشوفوا الشكل تاعهم بالطول، تحبوا ديروهم مكورين كيما حبيتوا نتوما. جوزتهم في البيض بعدها في la chapelure ونروح نقليهم directement على زيت تكون سخونه. خلوهم يطيبوا مليح حتى وين يتحمروا على نار تكون متوسطه، وتقدموهم مع la soupe تاعكم. على بالي راح يعجبوكم، سهلين مهلين وبصحتكم.